مصطفى عمر، اطلاق نار كثير، عصيان الاولاد في السيارة. 4/12/2012. شيك شيك ابو عمرو، ابو عمرو، افتح الباب، افتح الباب، افتح الباب. نام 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 نام. اسحب عليها، جيبها. اسرع، روح يا روح، شوي شوي. قناصة تقصف الأولاد في السيارة، عصيان الأولاد في حي بابا عمرو، 4/12/2012. يعني ابوها جحش، هلا صف البيك اب هون. هلا هلا، هلا صف البيك اب هون. تعال عندي، تعال. قدر قدر قدر. تعال عمي، تعال. تعال، لا تخافوا، لا تخافوا، لا تخافوا، يلا لا تخافوا، لا تخافوا. تعالوا، تعالوا، روحوا لهنيك.